إلى الآباء، إلى الأمهات، إلى الاختصاصيين، إلى المعلمين، إلى جميع العاملين في مجال التربية الخاصة. اضطراب الكلام، ما التعريف العلمي الدقيق لاضطراب الكلام في الدي اس ام 5؟ ما هي أحدث التعريفات والتصنيفات في الكلام؟ اضطراب الكلام ما هو التعريف العلمي له؟ ما أنواع اضطراب الكلام؟ ما الفرق بين اضطراب النطق والكلام والأصوات واللغة واضطرابات التواصل؟ ما الفرق بين هذه التعريفات؟ بمعنى آخر، آخر الكلام في اضطراب الكلام. يلا بينا. بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات سكيلز محمد نصر. تحدثنا في الحلقات الماضية عن اللغة، واليوم سنتطرق إلى موضوع مهم جدا وهو اضطراب الكلام. عرفنا من النموذج اللي عملناه قبل ذلك إن اضطرابات التواصل بيندرج تحت منها 4 فئات، اللي هي قلنا عليها اضطراب اللغة وفي اضطراب الكلام. اليوم هنتحدث عن اضطراب الكلام، ولكن لابد أن أشير إلى قاعدتين مهمين جدا. أول شيء، عندما يقوم معلم التربية الخاصة بعلاج طفل عنده اضطراب أو مشكلة في الكلام، فلا بد أن يكون برنامج وضع تحت اختصاص أو إشراف اختصاصي النطق والكلام. لا يمكن لمعلم التربية الخاصة أن يقوم هو بعلاج اضطراب الكلام. واليوم حلقتنا هي عبارة عن معلومات لمعلم التربية الخاصة، يعني يعرف ما معنى اضطراب الكلام، ما معنى أنواع اضطراب الكلام. كل هذه الأشياء لا بد أن يكون على علم بها، ولكن لا يقوم بالعلاج، لأن لا بد لكي يقوم بالعلاج لا بد أن يكون هناك خطة وبرنامج من اختصاصي النطق والكلام. هذه أول نقطة حبيت أن أنا أتكلم فيها. بعد ذلك النقطة الثانية والمهمة جدا هو أنه لا يوجد اضطراب كلام بدون لغة. لا بد أن يكون هناك لغة ومفردات وحصيلة كلمات لكي نكتشف من خلالها إذا كان الطفل أو الطالب عنده مشكلة في الكلام أم لا. هذه القاعدتين الأساسيين حبيت أنوه ليهم قبل أن أقدم هذه الحلقة. عندما نأتي لتعريف اضطراب الكلام، تعريف الدي اس ام 5، هو بنقول هو التعريف هيكون صعب شوية لكن هشرحه لكم، وأتمنى في نهاية الحلقة تكتب في التعليقات هل المعلومات وصلت لك بطريقة سهلة وبسيطة أم لا. عندما نعرف اضطراب الكلام في ضوء الدي اس ام 5، فنقول أن اضطراب الكلام هو صعوبة ثابتة في صوت الكلام، والذي ينتج عنه تداخل في الكلام الواضح أو يمنع التوصيل اللفظي للرسائل. ما معنى هذا الكلام؟ التعريف في منتهى البساطة، كما عرفنا أي إعاقة قبل ذلك، نقول أنها صعوبة ثابتة، يعني لا تتغير بزمان أو مكان، فهي صعوبة ثابتة. فإذا كان الطفل عنده نفترض مثلا إبدال، فإن الإبدال يكون في جميع المواقف، في جميع الحياة، في الأنشطة الحياتية. وبعد ذلك أنه هذا ينتج أو الكلام، عندما نقول صعوبة فإنه يصعب فهم الكلام للأفراد الآخرين. يعني بنقول بمعنى أدق إن كلام الطفل أو كلام الطالب مش مفهوم، مش واضح لينا. هو ده التعريف الدقيق. أتمنى يكون التعريف يكون بسيط وسهل وقدرت أن أنا أبسطه. هنا سنتطرق إلى شيء مهم جدا، وهو التواصل الفعال. ما معنى التواصل الفعال؟ التواصل الفعال عندما أتحدث أنت تفهمني وأنا أفهمك، هذا هو التواصل الفعال. إن يكون هذه التواصل هو الهدف من اللغة أو الكلام، هو الهدف منه التواصل. ولذلك قلنا أن جميع اضطرابات اللغة أو اضطرابات الكلام أو التأتأة أو كل هذه تندرج تحت فئة اضطرابات التواصل. فالهدف من التواصل أنه ليس تواصل فقط، ولكن تواصل فعال. ولذلك التواصل الفعال هيشمل يتعرض الذي يعاني من التواصل غير الفعال، هيعاني من 3 مشاكل أساسية ومتنوعة. أول مشكلة هي التفاعل الاجتماعي أو التواصل الاجتماعي.
هنلاقي مشكلة إنه عندما ينطق الكلام الآخرين لا يفهمونه. نفترض الآن أنت لا تعرف اللغة الإنجليزية، وفي مجموعة يتحدثون اللغة الإنجليزية. في هذا الأوقات أنت لا تفهمهم، وبالتالي لغة التواصل لا تفهم. فهنا نقول أنه عندما يكون التواصل غير فعال أو لا تفهم وهو لا يفهمك، فإنه انقطع التواصل الفعال هنا، وبالتالي يبقى في مشاكل اجتماعية، لا أنا أفهمه ولا أنت تفهمه. ممكن أنا أتحدث معك في كلام وأنت تفهمه بمعنى آخر. فلذلك نقول أنه حدثت مشكلة في التواصل الاجتماعي نتيجة لاضطراب الكلام. طيب، التحصيل الدراسي مشكلة أخرى من مشاكل اضطراب الكلام. عندما يكون هناك اضطراب كلام فإن الطالب لا يفهم أو لا يستوعب ما يقوله المعلم، أو عندما يسأل المعلم سؤال ويجيبه الطالب يجيبه بأسلوب كلام أو بطريقة نطق غير صحيحة، فلا يفهم معناها المعلم. كذلك في العمل، في بيئة العمل، بعضنا لما نشتغل في الأعمال نلاحظ أن بعض الأفراد منا يعاني من مشاكل في الكلام، وبالتالي أنت لا تفهمه وهو لا يفهمك، فأنت بتعزف عن الحديث معه. فهذه الثلاث مشاكل أساسية لاضطراب التواصل الفعال والذي ينتج عن اضطراب الكلام. وكما تحدثنا قبل ذلك، وأؤكد أنه لكي نكتشف أن هذا الطفل عنده مشكلة في الكلام فلا بد أن يكون هناك محصلة من الكلمات الموجودة في اللغة عنده مخزنة. ولذلك أقول للآباء والأمهات أن ابنك يعتبر في المرحلة الأولى من حياته أو في السنة الأولى من حياته كما ذكرنا من قبل، وأؤكد أنه عبارة عن حصالة، فكلما تعطيه كلمات سينتجها بعد ذلك. فبالتالي إن لا بد لكي أكتشف أن الطفل أو الطالب عنده مشكلة في الكلام فلا بد أن يكون هناك حصيلة من الكلمات. ونتعرض الآن ونصنف مشاكل الكلام. قبل أن أتحدث عن اضطراب الكلام لابد أن أشرح أن هناك كان في السابق فروق واضحة ما بين اللغة والنطق والكلام والأصوات، وهنا لابد أن أؤكد على ذلك. كما ذكرنا أن اللغة هنا في مركز الدماغ، وأنها في مراكز اللغة سواء كانت لغة استقبالية أو لغة تعبيرية. بعد ذلك تحدثت عن النطق والكلام في هذا الجزء، أما الأصوات ففي هذا الجزء. وبالتالي يبقى اللغة بتختص بالدماغ، أما النطق والكلمات والكلام فينطق فين؟ في هذا الجزء، في الفك واللسان يتحكم فيه. طيب، أما الأصوات فبتكون في الحنجرة، أو تسموها بعد ذلك الثنايا الأحبال الصوتية، أو خاصة بالأحبال الصوتية. وأؤكد أن هذا الجزء في الغالب بيحتاج إلى تدخل طبي وجراحي، فسواء كان أخصائي نطق أو معلم تربية خاصة يبعد عن هذه المنطقة، وأن هذه المنطقة تخص اختصاصي النطق والكلام واضطرابات التواصل. فعندما نتحدث عن النطق والكلام، ما الفرق بين النطق والكلام؟ النطق هو نطق الحروف والأصوات بطريقة غير مشوهة، فهو ده اضطراب النطق. أما اضطراب الكلام فهو خروج الكلمات بطريقة غير مناسبة، زي التدافع، البطء في الكلام. كل هذه المشاكل بتنتج نتيجة كلمات بتخرج بطريقة غير سليمة. أما عندما نتحدث عن الأصوات فهي خاصة بالنطق. فعندنا كان قبل ذلك يفرقون بين الأصوات كما ذكرنا والكلمات والنطق، ولكن الآن في DSM-5 ضم اضطراب الكلام مع اضطراب النطق، وجعل التأتأة اللي هي من ضمن اضطرابات الكلام جعلها في مفصل لوحده أو في فئة أخرى لوحدها. طيب، نرجع إلى الكلام واضطراب الكلام. هناك أنواع مختلفة من اضطراب الكلام، وكما ذكرت أن هذه الحلقة مخصصة لمعرفة إذا كنت أب أو أم أو إذا كنت معلم أو إذا كنت اختصاصي، عندما تسمع الطفل أو الطالب تعرف أي نوع عنده من مشاكل النطق. فمشاكل الكلام أو النطق هنا هنتحدث عنهم. عندما نقول أن أول مشكلة أو أول صعوبة نجدها هي الإبدال، وهنا نجد أن الطفل أو الطالب يبدل حرف من كلمة بحرف آخر،
أو يبدل صوت بصوت آخر. فعندما مثلا ينطق كلمة جمل فيقولها دمل، فهنا استبدل الجيم بالدال، وبالتالي هو استبدل حرف أو صوت بصوت آخر. ممكن يكون هذا الاستبدال في أول الكلمة، وممكن يكون في آخر الكلمة. فهذه هي مشكلة تبديل أو إبدال الحروف أو إبدال الأصوات. فدي أول مشكلة أو أول صعوبة عند اضطراب الكلام بيكون موجودة هنا، اللي هو اضطراب بدل أو إبدال الكلمات والأصوات. بعد ذلك ممكن الإبدال زي ما قلنا في الأول، ممكن يكون في أول الكلمة، وممكن يكون في آخر الكلمة. وفي الغالب إنه دايما في الآخر لما بيبدل حرف القاف بالهمزة، يعني نلاحظ أنه يبدل الحروف بالهمزة. وفي الغالب أيضا إن احنا نجد أن الطفل في مرحلة الإبدال بيطرد الحروف اللي من داخل الحلق لطرف اللسان. يعني لما نقول الجيم هنلاقيها من الداخل هينطقها للخارج، فبدل الجيم هيقول دا، فينطرد الحرف من الداخل إلى الخارج. زي ما قلنا القاف بتكون من الحلقية للخلف، يروح نطقها من الأمام تبقى بدل قا فهنا هو بيطرد الحرف من الداخل لأنه بيلاقي صعوبة وينطقه من طرف اللسان. فدي مشكلة أو صعوبة الإبدال. بعد ذلك هناك أخرى اللي هي الإضافة. الإضافة هنا عندما يضيف صوت إلى صوت الكلمة. يعني مثلا كلمة سمكة يقول سسمكة، يضيف حرف. وهنا في إضافة الحرف نجد أنه في الغالب بتكون نتيجة لمجهود كبير بيبذله ويضيف له أصوات. فبالتالي في مجهود، لأن احنا عارفين أن الصوت عبارة عن طاقة بتخرج من الجسم في هيئة كلمات، طاقة صوتية من التدافع الهواء فبينتج كلمات. فلما يضيف عليها كمان أصوات فهذا يعطي له مجهود كبير ويبذل مجهود كبير في النطق، وبالتالي ان هو بيصعب عليه وبيكره ان هو ينطق الكلمات، لانه بيبذل مجهود اكبر من اللي بيبذله الشخص العادي. فهذا بالنسبة للإضافة. في هناك كمان اللي هو الحذف، عندما يحذف حرف صوت او ممكن مجموعة من الأصوات. يعني مثلا كلمة سمكة لما يجي يحذف منها حرف هيقول مكة. طيب كمان ممكن يحذف مقطع، بدل ما يقول سمكة يقول مك. نلاحظ هنا أنه حدث بالحذف أنه فقدان معنى للكلام، وبالتالي أن كلامه في الغالب غير مفهوم. فبالتالي هذه مشكلة تعد مشكلة كبيرة جدا. كذلك في التشويه أو التحريف في الكلام. التشويه أو التحريف في الكلام أن لما نيجي نشوفها، أنت ضع الآن لسانك خلف الأسنان الأمامية من الأعلى تبقى لفوق كده، وانطق الكلمات. هتلاحظ أن الكلمات فيها صعوبة شديدة جدا. فهذا هو تحريف أو تشويه في الكلمة. نلاحظ على جميع هذه الصعوبات والمشاكل في الكلام بتكون في الغالب نتيجة لتأخر النمو اللغوي عند الطفل. فعندما يتعلم الطفل ويبدأ في تعلم اللغة في سن كبير، فإنه لا يستطيع أن يحرك لسانه ويعطيه المرونة كما كانت من قبل، وبالتالي فنحن نلاحظ أنه يبدأ في صعوبة ومشاكل. كذلك وجد العلماء أن أكثر مشكلة عند الأطفال هي الإبدال. مشكلة الإبدال هي أكبر مشكلة أو أكبر نسبة من الذين يعانون مشاكل في اللغة. كذلك وجدوا أن لابد، يعني ممكن في صعوبات ممكن تتعدى إلا التحريف، لأنه التحريف بيشوه الكلمة بالكامل وبالتالي يفقد التواصل. طيب احنا دلوقتي شرحنا التصنيف وشرحنا حسب الدي اس ام 5، واثرت ان انا اوصل لكم المعلومه. اتمنى ان تكون المعلومه وصلت، واذا كنت وصلت المعلومه بسهوله ارجو كتابه ذلك في التعليقات. الاحظ واكرر
أن اختصاصي النطق والكلام هم الذين مختصين ويضعون برامج النطق والكلام، ويعمل معلم التربية الخاصة لتنفيذ البرنامج وتحت إشراف اختصاص النطق والكلام. هذه أؤكد عليها. كمان أؤكد أننا عندما نعالج لا نعالج إعاقة، وهذا أؤكد عليه وأشدد عليه. عندما نعالج لا نعالج إعاقة. عندما نقول أن هناك اضطراب في اللغة أو هذه لا نعالجها، ولكن ممكن نعالج مهارة عند الطفل. يبقى احنا لما بنيجي نعالج مهارة ولا نعالج إعاقة، لأن الإعاقة لا تعالج، ولكن بنعالج مهارة لكي من خلالها يتأهل الطفل للحياة. فمثلا عندما لما يكون هناك إعاقة جسدية، فاحنا لا نعالج الإعاقة الجسدية، ولكن نحن نركب أجهزة تعويضية أو نركب أشياء تساعده على أن يتأهل. لما خاصة في الإعاقة الذهنية مثلا، هنا الطالب لا نعالج الطالب، ولكن نعطيه مهارات ونستفاد من قدراته لكي يتأهل في المجتمع، وهذا مفهوم الدمج المجتمعي. فلذلك أؤكد أنه عندما نعالج مهارة فإننا نعالجها، ولكن لا نعالج إعاقة. الإعاقات لا تعالج، ولذلك جميع التعريفات كما ذكرنا في اللغة، في الإعاقة، في أي شيء، نلاحظ أنه أول كلمة هي صعوبة ثابتة، يعني أنها لا تتغير، ولكن بنعالج مهارات لكي نؤكدها. نرجع تاني لموضوع اضطراب الكلام. طبعا من الخصائص نفس الصعوبات ونفس المشاكل في اضطرابات اللغة، اللي هي بيكون لازم تكون مستمرة، تكون ثابتة، لا تختلف، كمان لا تكون نتيجة عن إعاقة، لأنه بنلاحظ أن هناك بعض الإعاقات مثل الإعاقة الذهنية أو إعاقة الشلل الدماغي بتؤثر على النطق، وبالتالي بيكون هناك في صعوبة في علاج النطق. فبالتالي لكي أقول أنها هذه صعوبة في اضطرابات النطق والكلام أو صعوبة في اضطراب الكلام، لابد أن يكون خاصة باضطراب الكلام. ولكن إذا كانت مصاحبة لإعاقة أخرى مثل إعاقة ذهنية، فنقول أن هذا اضطراب الكلام هو مصاحب للإعاقة الذهنية. يعني الإعاقة الرئيسية اللي عندنا إعاقة ذهنية، وهذه إعاقة فرعية. أما عندما يكون أن لا يوجد أي إعاقات وهناك اضطراب فقط في الكلام، فيبقى هنا الصعوبة أو الاضطراب في الكلام فقط. أتمنى أن أنا أكون وصلت المعنى العلمي الدقيق، المعلومات كافية جدا لمعلم التربية الخاصة. أتمنى معلمين التربية الخاصة لا يتطرقوا لأكثر من ذلك. أتمنى أن لو كان هذا الحلقة كانت مفيدة، أتمنى أن تكتبوا في التعليقات، وما تنسوش لايك وسبسكرايب وشير. وأتمنى لكم دوام الصحة، ودمتم دائما على خير، وشكرا لكم.